Monica, I hope the surprise, like, you, I hope you like the surprise. I know I lied a lot to you the past few weeks. I'm sorry for that, but this is all because I love you so much. And only God knows how much I love you. And I just want to prove this to you every single day, and I hope I make you happy for the rest of my life. Love you, babe. مجهزين بقالنا 3 شهور بنضحك عليك. اقعد اشوف انت عارف انا دي بحبك. ايه؟ سامع انا النهارده مبسوط جدا وسعيد ويا رب يبارك لهم في حياتهم لمونيكا ونعيم ويملاها بركه وسعاده ويكونوا في اسعد حاله ان شاء الله يا رب ويكون المسيح معاهم على طول. انا بقول لهم الف الف مبروك وربنا معاكم وانتوا فعلا فعلا فريق جميل جدا ربنا يحافظ عليكم يا رب. نعيم مبروك. انا لسه بحاول استوعب ان نعيم بيخطب. انا فرحانه لك قوي بجد. فرحانه ان انت جبت لي بنوته ليا. فرحانه ان انت معاك حد سعيد معاه. ربنا يا رب يسعدك واطمن عليكم انتوا الاثنين. ربنا يبارك له وان شاء الله تبقى زوجه صالحه وتسعده طول عمره. انا نسيت حاجه مهمه قوي. يا ليالي يا ليالي احكي له على حالي. Congratulations, I'm so happy for you today. انتوا النهارده you start a new life together. ربنا معاهم ويبارك لهم حياتهم يا رب ويكمل لهم الطريق يا رب. مبروك مونيكا النعيم وربنا يوفقهم يا رب ويحافظ عليهم يعني ان هم لاقيين على بعض خالص زي بعض في كل حاجه. ربنا يحافظ عليهم. نعيم عايز اقول لك يعني مبروك يعني هتوحشني يعني وانت اكتر ما وحشني. انا بقالي 8 سنين ما شفتكش بس يعني فرحان جدا ان انا جاي بعد 8 سنين اشوفك على خطوبتك على طول يعني ان شاء الله كده اجي لك في فرحك وتبقى جوازه سعيده ان شاء الله. ومبروك انت ومونيكا. مبروك نعيم الحلته. I'm really excited to go to your wedding. مبروك يا نعيم. مبروك يا مونيكا. ربنا يفرحكم ويكملوكم على خير. نشوفكم في الفرح قريب. مبروك نعيم الحلته. I love you Hilton and I'm looking forward to your wedding. مونيكا حبيبتي وحشتيني جدا. كان نفسي ابقى موجوده معاكي. مونيكا انا عندي مشكله بقى لها 11 years من ساعه ما خلفت فيونا وانا بقول لها مونيكا عشان انت حبيبتي بنتي الاولانيه. Love you so much. اشوفك ان شاء الله في الفرح. مبروك مونيكا.